اليوم أيها الأصدقاء سوف نأخذ برمجة جديدة ومفيدة. لدينا تاريخ الأول والتاريخ الثاني، ونريد أن نعرف عدد الأيام وعدد الأشهر وعدد السنوات بين التاريخ الأول والتاريخ الثاني عن طريق برمجة الفيجوال بيزك. نلاحظ هنا يوجد دالة function تم تصميمها تأخذ أي واحد وأي اثنين. تطلب هذه الدالة أن نضع قيم في أي واحد وأي اثنين وتعطينا الناتج أن هذا الفرق هو سنة وشهر و28 يوم. كيف تمت هذه البرمجة؟ لنصنع القليل من التغييرات. نلاحظ أنها تتفعل لأن هذه الدالة، وهذا هو الخيار الأول وهذا هو الخيار الثاني، التاريخ الأول والتاريخ الثاني. تقول هذه الدالة أن السنة تساوي السنة الثانية ناقص السنة الأولى. نلاحظ أن أخذت رقم 1. ويوجد دالة if تقول أن الأشهر إذا كانت أشهر السنة الأولى أكبر من أشهر السنة الثانية. نلاحظ أنها لا تتوافق لأن أشهر السنة الأولى 12 وأشهر السنة الثانية هي 12، فإذا متساويين. تأخذ الاحتمال الثاني أن أشهر السنة الأولى وأشهر السنة الثانية أصغر من السنة الأولى أيضا لم تتوافق، فإذا في هذه الحالة تقوم بالطرح. ونلاحظ أن المانث أخذت قيمة 0 لأنه لدينا شهر 12 بشهر 12. لنأخذ الاحتمال البرمجة الباقية. تقول الأيام الموجودة في التاريخ الثاني هل هي أصغر من الأيام الموجودة في التاريخ الأول؟ نلاحظ أن التاريخ الثاني أيامه 20 وهنا أيامه 22، فإذا في هذه الحالة 20 أصغر من 22. تحقق الطلب. نقوم بعملية طرح للشهر، فإذا هذا الشهر الآن أصبح ناقص 1، كان 0 أصبح ناقص 1. لنكمل البرمجة ونلاحظ ما تبقى لدينا. في هذه الحالة نعطي شرط أن الأيام بالشهر الثاني تساوي الشهر بالشهر الثاني تساوي الشهر بالسنة بالتاريخ الأول. الشهر بالتاريخ الثاني يساوي الشهر بالتاريخ الأول، فإذا تحقق في هذه الحالة نطرح السنة إلى 1، فإذا أصبحت 0 في هذه الحالة. إنها احتمالات لكي نعطي الرقم الصحيح. في هذه الحالة نعطي الشهر رقم 11. في هذه الحالة أعطي الشهر رقم 11 لأنها متساوية. ونكمل البرمجة لنقول أن اليوم في التاريخ الثاني ناقص اليوم بالتاريخ الأول. إذا عملنا عملية طرح للأيام فإذا نحصل على اليوم أنه ناقص 2. وبهذا يقول إذا اليوم كان أصغر من 0 تحقق تؤخذ شهر التاريخ الثاني ويطرح منه 1. فإذا نلاحظ أن ما هو موجود بالشهر التاريخ الثاني 12 يطرح منه 1. ويقال أن المتغير إذا كان يساوي 0 فإذا المتغير يأخذ رقم 12 وتدخل بالحلقة الكيس. لنلاحظ أن الام هنا أخذت رقم 11، فإذا إنها لا تتحقق في هذا الخانة تتحقق في الاحتمال الثاني. فإذا احتمال 4 و6 و9 و11 لأننا يجب أن نزيد الأيام 30 زائد الأيام الموجودة. نحن لدينا ناقص 2، فإذا حصلنا على 28. في هذه الحالة انتهت البرمجة
آخر سطر هي عبارة عن عرض. نلاحظ أن اليوم أصبح 28 والشهر أصبح 11 والسنة أصبحت 0. الآن سوف يعرض ما تم استنتاجه، وحصلنا على أنه لا يوجد فرق في السنوات، لأننا بالشهر 12 للشهر 12 يوجد فرق في الأشهر فقط، ويوجد فرق في الأيام فقط. هذه هي البرمجة. برمجة ليست معقدة، لكنها عالجت جميع الاحتمالات. نلاحظ أنها عالجت احتمالات السنوات الكبيسة، واحتمالات 30 يوم و29 يوم وال31 يوم. إنها برمجة مهمة جدا. وأيضا إنها عالجت في البداية، تحسست إذا السنة أكبر من السنة والشهر أكبر من الشهر أو أصغر. طبعا هذه البرمجة لا تأتي لوحدها، تأتي بعملية دراسة واحتمالات وإضافة الاحتمالات الجديدة. شكرا لمتابعتكم. الدالة موجودة ضمن دالات الإكسل أننا نعطي التاريخ الأول والتاريخ الثاني، وهو يعطينا عدد الأيام الموجودة بين التاريخين. لكن هذه البرمجة الفانكشن الذي تم تصميمه، عندما وضعنا كلمة فانكشن وكتبنا الكلمة وضعنا المتغيرات في الأقواس، أصبحت برمجة جاهزة لكي تعطي الفرق بين التاريخ الأول والتاريخ الثاني وتضيف له النص. النص نلاحظ أنه موجود هنا، هذا هو النص، وهذا هو الرقم التابع للنص، وهذا هو الرقم التابع للشهر، وهذا هو كلمة الشهر، وهذا هو الرقم الخاص بالأيام، وهذا هو نص الأيام. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا. معكم المبرمج جورج جوزيف إسماعيل. أتمنى التوفيق للجميع، وأن تستفيدوا من هذه البرمجات التي نضعها تحت خدمتكم كل يوم صباحا الساعة 8:30. نلتقي غدا.